بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتطرق من خلال هذا الفيديو إلى لا نورماليزاسيون دي باز دو دوني. كما نعرف أن قواعد المعطيات قادر تواجهنا فيها عدة مشاكل من أثناء عملية التحيين أو لا ميزاجور، مشاكل تاع تكرار، عدم تجانس المعطيات إلى آخره. لا نورماليزاسيون هي عملية فيها عدة خطوات نمر بها من أجل أننا نخليو هذاك قاعدة المعطيات تاعنا أقل تعرضا للمشاكل ولا ما فيهاش مشاكل. لا نورماليزاسيون فيها واحد 5 ولا 6 مراحل. فيها بريمير فورم نورمال، دوزيام فورم نورمال، تروازيام فورم نورمال، بويز كود فورم نورمال، فيها كاتريام فورم نورمال و سانكيام فورم نورمال. قادر في بعض المراحل نلقاو أكثر. المشاكل اللي رايحة تكون في قاعدة المعطيات راح تكون هناك مشاكل كبيرة بالنسبة للجداول، تكون فيها تكرار، يكون فيها عدم تجانس من المعطيات، خلط بين المعطيات. عندما تمر من الخارج تمر على بريمير فورم نورمال. عندما تمر من بريمير فورم نورمال إلى دوزيام فورم نورمال راح تنقص إلى حد ما من المشاكل ومن المعوقات اللي راح تواجهك في قاعدة المعطيات تاعك. نفس الشيء كي ننتقلوا من دوزيام فورم نورمال تروازيام فورم نورمال راح نزيدو نقصوا شيء من هذه المعوقات أو شيء من هذه الإشكالات. راح نروحو تروازيام فورم نورمال. بعد تروازيام فورم نورمال راح نروحو البويز كود فورم نورمال، ثم كاتريام فورم نورمال، ثم سانكيام فورم نورمال. راح قادرين نوصلوا في النهاية إلى اون موديل دو دوني ولا موديل دو دوني ما فيهش نقصوا إلى حد كبير. نحاولوا لو نقدر أنه نرجعوه 100% ما فيهش مشاكل ماذا بينا، ولكن نحاولوا نقصوا إلى أبعد حد المشاكل اللي قادرة تواجهنا. كل مرحلة راح تكون ممهدة إلى المرحلة اللي بعدها. بريمير فورم نورمال أنه نقولوا اون اونتيتي ولا اون تابل ولا اون ريلاسيون راها اون بريمير فورم نورمال إذا كان تحقق شرط واحد، وهو أنه جميع الحقول تاعها تتكون من دي فالور يونيك ولا اتوميك. من واش معناها فالور اتوميك؟ يعني ما فيهش قيمتين أو 3، ما يحتويش على قيمتين أو 3. المثال اللي نقدر نصادفه وهو أنه يكون عندنا جدول بهذا الشكل ولا طابلو بهذا الشكل، ليفر مثلا، عندنا الكود ليفر، عندنا تيتر، عندنا لوتر. اون اونتيتي تاع اسمها ليفر، عندنا الكود ليفر رمز للكتاب، العنوان والمؤلف. مثلا الكتاب الأول عنده الكود تاعو 1 هو باز دو دوني، يؤلفه مؤلفان. نفرض أنه واحد سميتو محمد والثاني سميتو موسى. عندنا كتاب آخر مثلا 002 إستوار، عنده مؤلف واحد اللي هو محمد إلى آخره. نجيو نتأكدو ولا نأتي لنتأكد من أنه هاد لونتيتي هذه راها اون بريمير فورم نورمال. نتأكدو اسكو راها اون بريمير فورم نورمال. الشرط اللي لازم يتحقق باش تكون اون اونتيتي راها اون بريمير فورم نورمال لكن كانوا لي زاتريبي تاعها كاملين عندهم دي فالور اتوميك يتشكلوا من قيمة واحدة. نبداو بالاتريبي الاولى اللي هو كود ليفر. كود ليفر راح يكون كود عبارة عن رقم بين، راح يكون قيمة واحدة. تيتر راح يكون جملة أو سترينج راح يكون كذلك عبارة عن شيء واحد. بينما هنا لوتور الكتب أثناء الكتب من العادة أنه قادر يكون يا إما يألفها مؤلف واحد يا إما قادر يشتركوا في تأليفها إما 2 3 4. وبالتالي راح يكون هنا كاين إشكال في الحقل هذا. ما يتحققش فيه الشرط الخاص بأنه لونتيتي هذه تكون اون بريمير فورم نورمال، لأنه هذا الشون هذا ما راهوش اتوميك. لازم عليك ترجعو اتوميك. الحل في مثل هذه الظروف أنه
تقوم بتجزئة هذا الحقل هذا. راح يصبح عندك الجدول بهذا الشكل. في البداية من الممكن نحمله بهذا الشكل. كود ليفر، عندنا تيتر وعندنا اوتور. عندنا 001 باز دو دوني، عندنا محمد. 001 باز دو دوني، عندنا موسى. هذا الواحد مثلنا حل بهذا الشكل. 002 استوار محمد. راح نلاحظوا أنه قمنا بالتجزئة تاع الجدول تاع لي فالور تاع الحقل هذا بهذا الشكل، بحيث أصبحت كل الحقول تحتوي على قيمة واحدة، ماهيش قيمتين أو ثلاثة. أصبحوا لي شون كامل راهم أطومي. بهذا الشكل يصبح هذا الجدول اون بروميير فورم نورمال، على الرغم من أنه أصبح عندنا فيه تكرار. الجدول هذا تاعنا أصبح فيه تكرار. باه نحيو التكرار راح نقدروا نشوفوا، بما أنه أصبح 0.1 يمدلنا دائما 0.1 يمدلنا باز دو دوني و 0.1 يمدلنا باز دو دوني. كاين تكرار بين الحقلين هادو، بين الزوز حقول هادوها. قلنا كيفاه نتخلصوا من التكرار. نتخلصوا من التكرار بأنه ننزعوا الجدول هذا. رانا شفناها في فيديوهات سابقة. المهم احنا ما يهمناش كيفاه نتخلصوا من التكرار. تخرج حقل من هادوها في زوج، تخرج واحد فيهم، تحط المفتاح اللي هو كود ليفر، لأنه من المفروض هنا كان عندنا هذا المفتاح. تخرج الكود ليفر وتواصل العملية تاعك. المهم بالنسبة لنا احنا نعرفوا بأنه الشرط الأساسي أنك تتأكد من أنه كاينة لونتيتي راها اون بروميير فورم نورمال. الشرط الأساسي تاعها اللي لازم يتوفر فيها أنه جميع الحقول تاعها تكون من فالور أطوميك. هذا بالنسبة للبروميير فورم نورمال باختصار فقط. هذه بعد ما عرفنا كيف نقدر نحددوا إذا كان اون اونتيتي ولا اون طابل راها اون بروميير فورم نورمال. ننتقلوا الآن إلى دوزيام فورم نورمال. على العكس من بروميير فورم نورمال يتطبق على جميع الجداول، دوزيام فورم نورمال هذه راها خاصة غير بالجداول اللي عندها ان كلي ولا ان شون كلي كومبوزي. عندها ان شون كلي كومبوزي. واش معناها ان كلي كومبوزي؟ بمعنى يتشكل من حقلين او ثلاثة او أربعة او خمسة، ماهوش حقل واحد. باه نقولوا اون اونتيتي راها اون دوزيام فورم نورمال لازم يتحققوا لنا شرطين. لازم يكون عندنا شرطين. الشرط الأول أنه تكون اون بروميير فورم نورمال. راح ناخذ مثال. مثلا راح تكون عندنا لونتيتي هذه، لونتيتي ارتيكل كوموندي. راح يكون عندنا نيميرو دو كوموند، نيميرو دارتيكل، عندنا ديزينياسيون ارتيكل، وراح يكون عندنا كذلك الكونتيتي كوموندي. راح يكون المفتاح تاع لونتيتي هذه عبارة عن حقلين نيميرو دو كوموند و ارتيكل كوموندي. في البداية راح تتأكد اسكو لا فورم لونتيتي هذه راها اون بروميير فورم نورمال. قلنا باه تكون علاقة راها اون بروميير فورم نورمال لازم يكونوا جميع الحقول تاعها اتوميك. نيميرو دو كوموند راح يكون رقم من بديهيا راح يكون اتوميك. كذلك نيميرو دارتيكل، ديزينياسيون دارتيكل عبارة عن سترينغ في الغالب. كونتيتي كوموندي راح تكون كونتيتي واحدة. بما انه جميع الحقول راهم اون بروميير فورم نورمال، وبالتالي نقولوا بأنه لا فورم هذه راها اون بروميير فورم نورمال. كي تعود لا فورم لونتيتي راها اون بروميير فورم نورمال، نتعقلوا الى الشرط الثاني اللي نتاكدوا على اساسه اسكو راها اون دوزيام فورم نورمال ولا لا. القاعده واش تقول بانه باه تكون اون دوزيام فورم نورمال لازم تكون اون بروميير فورم نورمال، اضافه الى انه الحقول اللي ما راهيش كلي هنا عندنا 2 قادر يكونوا 3 4 5 الى اخره. الحقول اللي ما راهيش كلي ما تكونش اون ديبوند عندها اون ديبوندونس فونكسيونيل مع اون بارتي دو لا كلي. الحقول اللي ما راهيش كلي ماهيش اون ديبوندونس فونكسيونيل مع اون بارتي دو لا كلي. واش معناها؟
معناها ديزينياسيون ارتيكل هذا ما يكونش عنده اون ديبوندونس فونكسيونيل مع نيميرو دارتيكل او مع نيميرو دو كوموند، تسمى مع واحد فيهم. والكونتيتي كوموندي كذلك ما تكونش عنده اون ديبوندونس فونكسيونيل مع هذا ولا مع هذا. وبالتالي راح نتاكدوا من لي ديبوندونس فونكسيونيل في الحاله تاعنا. في الحاله تاعنا عندنا نيميرو دو كوموند، عندنا نيميرو دو كوموند بما انه كاين حقلين، عندنا نيميرو دارتيكل وعندنا نيميرو دارتيكل. نتاكدوا اسكو ما عندوش مع ديزينياسيون ارتيكل ومع الثاني ومع الكونتيتي كوموندي، ونزيدو نتاكدوا بالنسبه للنيميرو دارتيكل كذلك ما عندوش اون ديبوندونس فونكسيونيل مع ديزينياسيون ارتيكل ومع الكونتيتي كوموندي. نتاكدوا من هادو. لو نجد اي وحده فيهم محققه راح يكون هناك، ما راحش يكون هناك الشرط الثاني محقق، بما انه بالتالي ما راحش تكون هذه اون دوزيام فورم نورمال. نيميرو دو كوموند مع ديزينياسيون دارتيكل. اسكو لكل رقم طلبيه راح يقابلها تسميه منتج واحد؟ في الغالب هذه ما راحش تتحقق، لانه في طلبيه واحده راح نديروا عده طلب لعده منتجات. قادرين نلقاو رقم الطلبيه 5 فيها قلم ازرق، قلم احمر، قلم اسود، وبالتالي هذه ما راحش تكون محققه. نيميرو دو كوموند اسكو راهو اون ديبوندونس فونكسيون، كونتيتي كوموندي راهو اون ديبوندونس فونكسيونيل مع نيميرو دو كوموند، هذه كذلك ما راهش محققه، لانه في طلبيه في رقم طلبيه برقم معين راح يمد لنا، بما انه عندنا بليزيور ارتيكل راح نلقاو بليزيور كونتيتي كوموندي، هذه كذلك غير محققه. اسكو ديزينياسيون ارتيكل اون ديبوندونس فونكسيونيل مع نيميرو دارتيكل؟ هذه راح تكون محققه، لانه رقم منتج راح يقابلوا دائما تسميه المنتج واحد وواحد فقط، هذه محققه. بما انه وجدنا انه هذه محققه، واش يعني هذا الطابل ماهوش اون دوزيام فورم نورمال. ولكن نواصلوا، نزيدو نتاكدوا من الديبوندونس فونكسيونيل الاخرى. نيميرو دارتيكل مع الكونتيتي كوموندي، اسكو كاينه ديبوندونس فونكسيونيل بين الكونتيتي كوموندي ونيميرو دارتيكل؟ هنا ما راحش تكون كاينه، لانه نيميرو دارتيكل بالنسبه للماركر، مثلا الماركر هذا ازرق، في مره راح نكومونديوه 5، في مره راح نكومونديوه 10، في مره راح نكومونديوه 20، وبالتالي ما كانش اون ديبوندونس فونكسيونيل هنا. بما انه وجدنا وحده راح نقولوا بانه هذا الجدول ولا هذه لونتيتي ما راهاش اون دوزيام فورم نورمال. لماذا؟ لانه ان شون نون كلي راه اون ديبوندونس فونكسيونيل مع اون بارتي من لا كلي. هذا يكفي للتبرير. الحل باه ترجع هذه اون دوزيام فورم نورمال، نجزئوا الجدول هذا الى جدولين. الجدول الاول غيكون عندنا الجدول الاول هنا والجدول الثاني هنا. الجدول الاول واش ناخذ فيه؟ بما انه لقينا هادو ماهمش محققين، بمعنى انه بما انه هذا كلي راح يكون ديبوندونس فونكسيونيل بين لا كلي كامل مع هذا ومع هذا، اضافه الى انه عندنا اون ديبوندونس فونكسيونيل هنا بين نيميرو دارتيكل وارتيكل. هذا اللي فيه الاشكال، اللي خرج اون ديبوندونس فونكسيونيل مع اون بارتي من لا كلي نحيوه وحده، خرجوه وحده، ونهزوا البقيه نحطوهم في الجدول الاول، نسميوه مثلا ارتيكل كوموندي. راح يكون فيه نيميرو دو كوموند، نيميرو دارتيكل، وكونتيتي كوموندي، والمفتاح راح نحتفظوا بالمفتاح الاول لانه هو صحيح. بالنسبه للثاني نهزوا لو شون، لا بارتي من لا كلي هذاك لو شون كلي ولا جزء من لو شون كلي، نسميوه مثلا هنا ارتيكل، نهزو نيميرو دارتيكل ونهزو مع لو شون اللي كاين مع راه اون ديبوندونس فونكسيونيل. بما انه كاين اون ديبوندونس فونكسيونيل بين ديزينياسيون ارتيكل ونيميرو دارتيكل، راح يكون نيميرو دارتيكل هو المفتاح. بعد ما نجزئوا الجدول راح نعاودو نتاكدوا اسكو راه اون دوزيام فورم نورمال ولا ماها، لانه اصبح عندنا موديل كاينه علاقه هنا بيناتهم. نتاكدوا بالنسبه للجدول الاول، بما انه جميع نتاكدوا اسكو راه اون بريمير فورم نورمال، بما انه جميع الحقول راه عندها فالور اتوميك راه اون بريمير فورم نورمال، وبما انه لو شون نون كلي ما راهش اون ديبوندونس، ما عندوش اون ديبوندونس فونكسيونيل مع اون بارتي من لا كلي، قادرين غير الكونتيتي كوموندي ما عندوش اون ديبوندونس، بالتالي نقولوا راهو اون دوزيام فورم نورمال. بالنسبه للجدول الثاني نتاكدوا بلي راهو اون بريمير فورم نورمال،
اون بروميير فورم نورمال، بما انه لي فالور تاعو راهم اتوميك بالتالي هو راه اون بروميير فورم نورمال. بما انه جدول يحتوي على مفتاح واحد فبصوره اوتوماتيكيه نقولوا اون دوزيام فورم نورمال، لانه الشرط الثاني تاع دوزيام فورم نورمال نتاكدوا منه غير في حاله ما يكون الجدول يحتوي على كلي كومبوزي. راح نكتفي بهذا القدر لانه بخلال الدرس وصلنا كملنا غير بريمير فورم نورمال و دوزيام فورم نورمال. بعد في نهايه الاسبوع باذن الله بعد ما نكملوا الترواسيام فورم نورمال بويكوت في الحصه القادمه بحول الله راح نزيدوا نحاولوا نديروا مثال نشرحوا فيهم ما نتطرق له اثناء الدرس بحول الله. نتمنى انه تكونوا استفدتوا قدر الامكان من هذا الفيديو، والى الملتقى بحول الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.